السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنحل مع بعض رابع امتحان من امتحانات الاكسل لشهاده ICDL فيرجن 5 او ICDL تيتشر. احنا كده قربنا نخلص امتحانات الاكسل باذن الله. الاكسل ما يطلعش من النماذج اللي انتوا بتحلوها معايا. قبل ما نبدا الحل ان شاء الله انزلوا اضغطوا سبسكرايب عشان تتابعوا كل الفيديوهات الجديده اللي هنزلها باذن الله. لايك وشير عشان تفيدوا صحابكم، ولاي سؤال سيبولي كومنت او ابعتولي على البيج هتلاقوها تحت في الديسكريبشن. ونبدأ مع بعض. السؤال الاول: Save the open spreadsheet time card as worker time card into the folder document litmus. احفظ الملف المفتوح اللي اسمه time card باسم worker time card into the folder في المكان document litmus. عشان احفظ الملف واغير مكانه بضغط فايل save as. طلب مني اغير الاسم، هشيل الاسم القديم واكتب الاسم الجديد واتاكد ان المكان document litmus هو المكان اللي هو عاوزه واضغط save. السؤال التاني: save the update list in a text tab delimited file format with the default file name in the folder document litmus. Click yes to continue if a warning message displayed. احفظ الملف اللي اسمه update list بالفورمات text tab delimited، يعني احنا عايزين نغير الفايل فورمات واحنا بنحفظ المستند اللي اسمه update list ده. with the default file name، ما نغيرش الاسم. default file name يعني سيب الاسم كما هو. in the folder document litmus، احفظه في المكان ده. كاتب لك نوت بيقول لك اضغط يس to continue، اضغط يس وكمل لو ظهرت لك warning message. اوكي، هنقول فايل save as. هو عايز يغير التايب هنا اكسل ورك بوك، لا احنا هنفتحها وندور على تكست تاب ديليميتد. نختار تكست تاب ديليميتد. بيقول لي النيم سيبيه زي ما هو مغيرهوش اللي هو ابديت ليست. في المكان دوكيمنت ليتموس، خلاص اتاكدت من المكان، اتاكدت من الاسم، اتاكدت من التايب، هضغط سيف. ظهرت لي الورنينج مسج اللي هو قال لي عليها كلاك يس تو كونتينيو. بيقول لي اضغط يس تو كونتينيو عشان تستمري. لو ظهرت لك الورنينج مسج هقول له اوكي. in the worker worksheet of civil service zoom the display to 90. في الورك شيت اللي اسمها workers اللي احنا واقفين عليها دي، في الملف اللي اسمه civil service اللي احنا اوريدي واقفين عليه ده، اعمل زوم، يعني خلي العرض او الزوم 90%. طيب الزوم موجود في تاب ايه؟ في تاب فيو. هضغط فيو زوم واكستم يعني اكتب الزوم اللي انا عاوزاه 90%. اوكي. in the worker worksheet of civil service modify the text in the title row to social workers list. في الورك شيت اللي اسمها workers نتاكد تمام. في civil service عدل التكست اللي موجود في العنوان الى social workers. طب نبص على العنوان اللي في الصف هنلاقي community worker list. هنشيل العنوان ده ونكتب social workers list. طيب بنعدل ازاي؟ يا نقف على السيل كده ونضغط مرتين، او نقف على السيل ونضغط F2 ونكتب الاسم الجديد ونضغط انتر او نضغط هنا. in the workers worksheet enter the text city in cell F2. في الورك شيت اللي اسمها workers اكتب كلمة city في F2. ادي F وننزل لحد رو 2، نقف على السيل ونكتب city زي ما هي بالظبط، كابيتال والسمول وانتر. in the workers worksheet delete the text in cell G2 then
use appropriate command to restore it. في الworkers worksheet امسح الكلام المكتوب في سيل G2. نروح G2 نلاقي مكتوب كلمة education. then use appropriate command. بعد كده اختار الامر الملائم عشان ترجع في اخر خطوة انت عملتها، يعني ترجع في عملية المسح اللي انت عملتها. طيب نمسح ازاي؟ عندي طريقتين، يا اما هقف هسلكت السيل، هقف بالماوس على السيل وديليت من الكيبورد، او هروح لحد كلير واضغط من كلير كونتنت. طيب بعد ما مسحنا نرجع في اخر خطوه ازاي؟ من تول اسمها undo موجوده على شكل السهم ده في الكويك اكسس تول بار. كده انا رجعت في اخر كوماند انا عملتها. In the workers worksheet use the appropriate function to replace the word commerce with business. في الworkers worksheet استخدم الامر المناسب عشان تبدل كلمة commerce بكلمة business. طب نعمل replace للكلام منين؟ من تول اسمها replace موجودة في جروب اسمه editing في تاب home. يبقى home editing replace. طيب replace بيقول لي find what. انا عايز اغير كلمة ايه؟ انا عايز اغير كلمة commerce، يبقى اكتب في find what commerce. عايز اغيرها بكلمة ايه؟ replace with business. هكتب كلمة business واقول replace. In the workers worksheet of civil services select the cell range من G3 ل G37 and change the font size to 10. في الوركشيت اللي اسمها workers في civil services select كل الرينج من G3 ل G37. هعمل select بالماوس من اول G3 ل G37. غير الفونت سايز يعني غير حجم الخط الى 10 موجودة في السهم بتاع فونت الموجود في هوم. In the workers worksheet of civil services copy the format in cell A4 to the range A5 ل A37. في الشيت اللي اسمها workers في civil services انسخ المعادلة الموجودة في A4 لكل الرينج من A5 ل A37. اقدر احلها بطريقتين. اول طريقة ان انا اعمل select من اول A4 لحد 37 ومن تول fill موجودة في editing في تاب home هقول fill down، او هقف على سيل A4 واقف عند النقطة الصغيرة دي لحد ما يظهر لي علامة الماوس بالشكل ده، اسحب لحد 37. In the deployment worksheet of civil services move the content of cell range E2 ل E37 to cell range I2 ل I37. في الوركشيت اللي اسمها deployment في الفايل civil services حرك كل اللي موجود في المكان من E2 او انقل من المكان ده للمكان ده. طب انقل عن طريق كت، يبقى لازم اعمل select للرينج من E2 ل E37. بعد كده هضغط كت، بعد كده اروح اقف عند I2 واعمل paste. In the deployment worksheet of civil services set the top margin to 1.0. في الوركشيت اللي اسمها deployment في civil services اظبط الهامش من فوق الى 1.0. طيب الهامش بظبطه من page layout margin custom margin واعدل التوب من 0.75 الى 1.0 واوكي. Answer the question in the question 12 worksheet of civil services. طيب نروح للشيت اللي اسمه بيقول لي حلي السؤال الموجود في الشيت اللي اسمها question 12. هنضغط على question 12 احنا اوريدي واقفين عليها في ملف اسمه civil services. الكويستشن بيقول each cell in worksheet should contain كل سيل
في الشيت بتاع الاكسل المفروض تحتوي على only single data element، بيبقى فيها عنصر واحد فقط، يعني كل سيل بقدر اكتب فيه عنصر واحد. only numeric data، ما اقدرش اكتب في السيل غير ارقام فقط، طبعا غلط. one or more data type، اقدر في السيل الواحده اضع اكتر من نوع داتا، يعني ممكن في السيل الواحده اكتب تكست ونمبر وديت في سيل واحده، طبعا غلط. one or more data element، اقدر اكتب اكتر من عنصر في سيل واحد، طبعا غلط. يبقى الاجابه الصح هي only a single data element. In the funding worksheet of foundation funds, enter a function in cell B10 to display the maximum donation in the cell range F3 ل F6. في الوركشيت اللي اسمها funding، في الفايل اللي اسمه foundation fund، enter a function، اكتب دالة في سيل B10، B ننزل لحد 10 هنا. الدالة دي تعرض لي display maximum donation in the cell range من F3 ل F6. عايز الماكسيمم بتاع الرينج من F3 ل F6. هنكتب الفانكشن بتاعة الماكسيمم اللي هي equal max، ونفتح قوس ونكتب الرينج equal max من F3 ل F6 وانتر. In the funding worksheet of foundation funds, and identify the error associated with cell B11 and correct it to display the correct average donation. في الوركشيت اللي اسمها funding، في الملف اللي اسمه foundation، حدد الخطأ الموجود في B أو الايرور الموجود في B11 هنا في error، correct يتصلحوا، وعاوز الافريج دونيشن، متوسط التبرعات او الافريج دونيشن. طب نفتح الدالة عشان نشوف الخطأ اللي فيها. نقف على السيل، نضغط دبل كليك. الدالة بتقول افريج من F3 الى F6 على 0. هنشيل على 0 دي، يبقى احنا كده صححنا الايرور. In the funding worksheet of foundation funds, use an appropriate function to cell B12 to display the number of cells that contain number in the cell range A1 ل F6. في الوركشيت اللي اسمها funding، في الملف اللي اسمه foundation fund، use an appropriate function، استخدم الدالة المناسبة في السيل B12. يعني هنا هنكتب دالة تعرض لي the number of cells، عدد الخلايا اللي اللي بتحتوي على ارقام في كل الرينج من A1 ل F6. يعني كل المساحة دي، الرينج ده كله عاوزين نعرف في كام سيل فيها ارقام. يعني عايز يعد السيلز اللي فيها ارقام بس، واللي فيها تكست مش عاوزها. ايه الدالة اللي بتعد الارقام؟ الدالة equal count. هقول equal count واكتب الرينج من A1 ل F6 وانتر. طلعت 20. In the expenditure worksheet of foundation fund, modify the height of row 2 so that all the text is visible. In the expenditure worksheet، في الشيت اللي اسمها expenditure، في الفايل اللي اسمه foundation، عدل ارتفاع الرو التاني. الرو التاني زي ما انتم شايفينه ضيق جدا اهو، الكلام مش باين. هو بيقول لك عدل ارتفاع الرو التاني عشان تظهر كل التكست الموجوده. يعني ما قاليش عدله مثلا خليه سنتي 2 سنتي، لا، هو قال لي بس اظهر لي الكلام اللي موجود من غير ما يحدد لي عدد معين او ارتفاع معين. طيب بنظبطها ازاي دي ليها اوبشن كده، هنلاقيه موجود في تول اسمها فورمات، موجوده في جروب سيلز في تاب هوم. هنفتح فورمات، هنلاقي في حاجه اسمها اوتو فيت رو هايت. اوتو فيت رو هايت يعني اظبط لي ارتفاع الرو بحيث يظهر لي كل اللي موجود جواه. لو كان قال لي رقم محدد كنت طبعا
اختار رو هايت واكتب الرقم اللي هو عاوزه. او كنت ممكن اقف هنا بين التو سيلز واضغط دبل كليك، كانت هتظهر لي كل الكلام الموجود. يبقى انا كده ممكن احلها بطريقتين. In the expenditure worksheet of foundation fund, enter a formula in cell D8 to calculate the difference between the objected budget in the cell B8 and the actual cost in cell C8 of the office supplies. في الورك شيت اللي اسمها expenditure في الفايل اللي اسمه foundation fund، اكتب معادلة في سيل D8 هنا to calculate، تحسب لي difference الفرق بين البروجكتد بادجت في سيل B8، عايز يعرف الفرق بين B8 and the actual cost في C8، يعني عايز الفرق، يعني نطرح B8 من C8 فين؟ في D8. يبقى هكتب equal B8 minus C8 enter. طبعا السؤال طويل بس حله سهل جدا. In the expenditure worksheet of foundation fund, modify the formula in cell D11 so that there are only absolute cell reference with it. في الورك شيت اللي اسمها expenditure في الفايل اللي اسمه foundation fund، عدل المعادلة الموجودة في D11. عشان نعدل المعادلة بنروح عند D11، يعني نضغط مرتين او نضغط F2. اتفتحت لي المعادلة هي بتقول لي B11 minus C11، هو بيقول لي so that there are only absolute cell reference. طيب الابسوليوت cell reference اللي هي بيبقى فيها الاس دولار ومن غير اس اللي هو بيتثبت فيها السيل، والسيل اللي مش بتبقى ثابته وبتتحرك معايا اسمها relative reference. هي دلوقتي 2 relative reference B11 و C11 الاتنين relative، عايز يحول واحده فيهم are only، عايز واحده فيهم absolute cell reference. يبقى هخلي مثلا B11 هقف عليها واضغط F4 هتتحول absolute reference. تمام كده بقت absolute، غير يبقى كده دي absolute reference دي cell reference. لو كان عاوز الاتنين كنت هخلي الاتنين absolute reference. Switch to the transportation worksheet and apply bold formatting to all text in the first row. روح للورك شيت اللي اسمها transportation and apply bold formatting. هنروح للشيت اللي اسمها transportation، لازم نروح transportation، وبعد كده عاوز الفيرست رو الصف الاولاني عايز يعمل بولد فورماتنج في كل اول تكست في كل الكلام اللي في الفيرست رو. هو بولد يعني عايز يطخن الحرف، فهعمل سيلكت للفيرست رو واضغط على علامة البولد الموجودة في جروب فونت اللي موجودة في تاب هوم. In the disbursement worksheet of foundation fund, select E, F and G and delete them. في الورك شيت اللي اسمها disbursement select يعني اختار العمود E و F و G وامسحهم. هنسلكت E and F and G، ومن tool delete هنعمل delete sheet column، او ممكن اعمل رايت كليك عليهم و delete. In the disbursement worksheet of foundation fund, enter a function in cell B7 to calculate the estimated cost. في الورك شيت اللي اسمها disbursement عاوز يكتب دالة في B7 تحسب لي التكلفة المتوقعة. B7 طيب هنقول عايز التكلفة المتوقعة. انا عندي هنا estimated cost لكل عنصر على حدة، هو عايز الايه الكالكوليت ذا estimated cost كلها، يبقى لازم احنا نجمع كل ده. وما قاليش فورمولا، قال لي فانكشن يعني دالة يعني الدوال الموجودة في الاكسل اللي هو ليها وظيفة محددة اللي الاكسل محتفظ بيها. انا عندي ايه الدالة اللي ممكن تعمل لي ان هي تجمع لي الارقام دي؟ هي دالة sum. يبقى هكتب equal sum واشوف الرينج منين، من B2 الى B6 وانتر. In the fund summary worksheet of foundation fund, enter a formula in cell F6 to show yes
if the value in cell D4 is less than the value in cell E4 otherwise show no. طيب عايزين نركز قوي في السؤال ده، خليكم معايا. بيقول لي الورك شيت فاند سمري في الفايل فاونديشن، تمام؟ عايز يكتب معادله في السيل F6. يبقى احنا هنكتب المعادله اهم حاجه فين؟ في F6، يعني هنقف هنا. طب المعادله دي هتظهر لي يس امتى؟ لو D4 اصغر من E4، تمام؟ طبعا طالما المعادله فيها اكتر من اجابه يبقى على طول بختار داله if. يبقى احنا هنحل هنا ب if. طيب if بتاخد مني 3 حاجات، تاخد مني الشرط كما value if true، يعني في حالة تحقق الشرط، كما value if false. طيب الشرط هنا ايه؟ بيقول لي ان الفاليو دي 4 less than اقل من الفاليو في E4. يبقى الشرط هكتب equal if، افتح قوس D4 less than E4. طيب خلاص، واعمل كما. لو تحقق الشرط قال لي show yes if كذا، يبقى لو تحقق الشرط هكتب yes في دبل كوت. طيب لو ما تحققش يبقى هعمل كما تانية وهكتب نو في دبل كوت. نكتبها مع بعض واشرحها لكم تاني. نبص تاني كده على الدالة if ادي الشرط D4 less than E4 كما yes، طبعا yes عشان تكست لازم تبقى بين دبل كوت، كما نو وقفلنا القوس. يعني دي شرط حالة تحقق الشرط، عدم تحقق الشرط. In the fund summary worksheet of foundation fund, enter a formula in cell F7 to calculate the value in cell E5 multiplied by 0.5. في الورك شيت اللي اسمها fund summary في الفايل اللي اسمه foundation fund. اكتب معادلة في F7، يبقى هنروح لحد F7 هنا اهو. عايز يحسب الفاليو اللي موجودة في سيل E5، يبقى هكتب equal E5 multiplied مضروبة في نص، يبقى هكتب E5 في نص وانتر. In the fund summary worksheet of foundation fund, enter a formula in cell F8 to calculate the value in cell E5 divided by 2. في الورك شيت اللي اسمها fund summary في الفايل اللي اسمه foundation اكتب فورمولا في F، اكتب معادلة في F8 هنا. هتحسب E5 divided مقسومة على 2، يبقى اكتب equal E5 على 2 وانتر. In the revenue worksheet of Ibrahim Profit Report 2, change the fill color of the cell title row A1 to G1 to any color other than black, white or automatic. في الورك شيت اللي اسمها revenue في الفايل او الدوكيمنت اللي اسمه Ibrahim Profit Report، غير الفيل color اللون الخارجي او المملوء يعني to cell title row اللي فيه عنوان الصف الاولاني او عنوان الجدول من A1 to G1. يعني اللون الازرق ده الفيل color، يعني اللون الازرق عايز يغيره لاي لون ما عدا الاسود والابيض والاوتوماتيك. اللون الداخلي ده او الفيل color ده بيتغير من الايكون دي، اي لون طبعا ما عدا الابيض والاسود والاوتوماتيك. In the revenue worksheet to Ibrahim Profit Report, change the font size of the text in cell A2 to 12. في الورك شيت اللي اسمها revenue في الفايل Ibrahim Profit Report، غير حجم الخط الموجود في A2 ده خليه 12. حجم الخط بيتغير من الارو دي، افتحها واختار 12 بعد ما اعمل سيلكت طبعا للسيل. In the revenue worksheet of Ibrahim Profit Report, add a thick box border to the cell range A2 to G2. في الورك شيت اللي اسمها revenue في الفايل اللي اسمه Ibrahim Profit، add thick box border، عايز يعمل اطار للرينج من A2 ل G2. اعمل سيلكت الاول من A2 ل G2
بعد كده الارو بتاع البوردر اختار منه thick box border. In the revenue worksheet of Ibrahim Profit Report, adjust the orientation of the content in cell C2 to 0 degree. في الوركشيت اللي اسمها revenue في الملف إبراهيم Profit اظبط الاورينتيشن الاتجاه بتاع الكونتنت المحتوى، اتجاه المحتوى في سيل C2 اللي هي السيل دي، خلي الاتجاه 0 degree. هقف عليها واضغط على الدايلوج بوكس لانشر بتاع جروب الاينمنت، هلاقي الاورينتيشن 90 degree اهي، خليها 0 واوكي. In the revenue worksheet of prime profit report, format the cell range F3 to F16 to display numbers with 2 decimal places. في الوركشيت اللي اسمها revenue في الفايل ابراهيم profit report، عدل السيل رينج من F3 ل F16 بحيث تظهر لي علامتين عشريتين، يعني يكون بوينت بعد كده بعديها علامتين عشريتين. اعمل سيلكت من F3 ل F16. بعد كده في جروب نمبر هضغط على الدايلوج بوكس لانشر، اختار من النمبرز، اختار نمبرز والديسمال بليسز اغيرها من 4 اخليها 2 اوكي. In the revenue worksheet of Ibrahim Profit Report, format the cell range G3 to G16 to display percentage don't include decimal places. في الوركشيت اللي اسمها revenue في الملف ابراهيم دوت فورمات، عدل الرينج من G3 ل G16 عشان تظهر لي علامة في المية، بس مش عايز ولا decimal places. هتأكد من الملف والفايل وهعمل select من G3 ل G16. بعد كده هضغط على الدايلوج بوكس لانشر بتاعة النمبر، هختار من الكاتيجوري بتاعة النمبرز، هو عايز برسنتج يبقى لازم اختار برسنتج. طيب هو باي ديفولت بيبقى decimal places 2 دي الديفولت، فهو عايزها don't include decimal places خالص، يعني عايز 0 decimal places. In the revenue worksheet of Ibrahim Profit Report, insert the page number field to the right section of the footer. في الوركشيت اللي اسمها revenue الملف Ibrahim Profit Report، عايز يضيف page number ارقام للصفحات، يزود حقل ارقام للصفحات، يحطه في الرايت سيكشن في الجزء اليمين من الفوتر. طب احنا كده محتاجين نضيف فوتر. طب هنضيف فوتر من insert header and footer. احنا اوريدي اول ما بنقول insert header and footer بيوقفني على جزء في الهيدر زي ما انتم شايفين. لا انا مش عايزه ابقى في الهيدر، انا عايزه ابقى في الفوتر. فطبعا في التاب بتاع الديزاين بتاع الهيدر اند فوتر ده في جروب اسمه نافيجيشن، هضغط على جو تو فوتر. طيب في 3 سيكشن، هو عايز انهي سيكشن؟ هو قال لي الرايت سيكشن، يبقى هقف في الرايت سيكشن. بعد كده اروح اختار بيج نمبر. Set the revenue worksheet of Ibrahim Profit Report so that it prints the heading in row 1 at the top of each page. في الوركشيت اللي اسمها revenue في الفايل Ibrahim Profit Report، عايز يعمل طباعة بس في كل الصفحات اللي هو هيطبعها، عايز يكرر الرو 1 ده في كل الصفحات. طب انا بكرر رو 1 في كل الصفحات اللي انا هطبعها منين؟ طبعا الطباعة في تاب بيج لي اوت، في جروب بيج سيت اب، يا اما هضغط على الدايلوج بوكس لانشر او اضغط على اي ايكون من هنا عادي، بس اختار شيت. يعني لو ضغطت على مثلا مارجن كان هيفتح لي تاب مارجن، وهكذا. لو يعني كل ايكون من هنا كان هيفتح لي تاب شكل. انا هختار تاب شيت. تاب شيت فيه حاجه هنا اسمها رو تو ريبيت ات توب، يعني كرر لي الرو دي في كل التوبس في اي بيج انا هطبعها. فهختار هضغط هنا كده واختار اروح اسلكت بعد طبعا ما عملت لما بدوس على الارو الاحمر ده بيوديني للشيت، بختار الرو اللي انا هكرره اللي هو رو 1 اللي هو قال لي عليه. بعد كده هقول اوكي. In the profit summary worksheet of a prime profit report, create a 2-die pie chart default type using the cell range A1 to P7 as a data source.
position the chart so that the top left corner is in cell 18. في البروفيت سامري، الشيت اللي اسمه بروفيت سامري في الفايل ابراهيم بروفيت ده، اعمل شارت نوعها باي 2 دي باي. اوكي، شارت اختار ال 2 دي باي الديفولت تايب لانهي رينج من A1 ل B7، ده الداتا سورس بتاعك. وضع التشارت ناحيه في اقصى توب فوق شمال في A10. طيب نعمل الاول الباي تشارت. هنسلكت الرينج اللي هو من A1 ل B7 الاول، ونختار insert ونختار النوع باي. هنلاقي اشكال كتير. هو قال لي 2 دي باي تشارت الديفولت تايب. ادي 2 دي، دي 2 دي و 3 دي زي ما مكتوب. ادي 2 دي وادي 3 دي. ال 2 دي الديفولت بتاعته. طيب خلاص انا كده عملتها. طيب بيقول لي بعد كده البوزيشن بقى ضعها فين بحيث تبقى توب ليفت في الكورنر ان سيل A10. يبقى لازم اعمل لها كات. هعمل لها سيلكت كات هوم كات واقف على A10 نو بيست. In the sales summary worksheet of Ibrahim Profit Report, add data label to the column chart. احنا التشارت بتاعتنا عايزين نضيف لها data label. طيب خدوا بالكم ان اخر تاب هنا تاب فيو. هروح اسلكت التشارت. اول ما عملت سلكت للتشارت ظهر لي الجروب، التاب جروب ده اللي هو chart tool، جواه ديزاين ولاي اوت وفورمات. عندي 3 تابس مسؤولة عن التشارت. عايز اضيف ليبل. الليبل ده هنلاقيه موجود في التاب لاي اوت. في جروب ليبل في حاجة اسمها داتا ليبل. طب داتا ليبل ده ممكن يتحط في اكتر من مكان، سنتر، انسايد، اند، انسايد بيز، يعني اكتر من مكان اقدر اضيف الليبل. انا هختار الديفولت اللي هو اول واحد، بس هو ما قاليش نوع الليبل فين، فعشان كده انا اخترت الديفولت. لو بصينا هو ضاف لي الليبل اهو في السنتر. In the sales summary worksheet of Ibrahim Profit Report, change the font color of the chart title sales to any color other than black, white or automatic. في السيلز سامري الورك شيت اللي اسمها سيلز سامري في الفايل اللي اسمه Ibrahim Profit Report، غير الفونت كالر. عايز يغير لون الخط في التشارت تايتل، يعني عايز يغير لون كلمة سيلز أي لون ما عدا بلاك وايت والأوتوماتيك. هنقف على السيلز ونختار من الألوان أي لون عدا الأبيض والأسود والأوتوماتيك. Answer the question in the question 36 worksheet of Ibrahim Profit Report. في worksheet اسمها question 36 واحنا اوريدي واقفين عليها، فيها سؤال عاوزين نجاوب. سؤال بيقول ايه؟ Which one of the following option would you use to print the current worksheet؟ أي من الاختيارات الآتية هتستخدمها لو هتطبع الورك شيت الحالية اللي انت واقف عليها؟ print selection. print selection بنختارها لو هنطبع جزء احنا عاملين له selection. print one side لو انا هطبع على صفحة واحدة بس مش بالشو ظهر. print active sheet وهي دي طبعا الاختيار الصح. print entire workbook لو هطبع كل الاكسل اللي انا فاتحاه، كل الفايل. بكده نبقى خلصنا الامتحان الرابع من الاكسل شهادة ICDL. انتظروا مني باقي الامتحانات ان شاء الله. متنسوش تعملوا سبسكرايب لايك وشير. انتظروني باقي الفيديوهات ومع السلامة وباي باي.